السلام عليكم. الفيسبوك هبلونا يا جماعه، هبلونا به. شغل كاين ناس، انا عندي صاحبي راني ماجوتيه في الفيسبوك واني نخمم يا نحيه نبلوكيه يا نحي انا ال compte وخلاص وريح عاقل. شغل بزاف سماطه ولات، شغل مانيش عارف نتوما راكم تسوفريو معايا، بصح انا وصلت لي لهنا عليها حبيت نبارطاجيها معاكم. خاطر بزاف شغل تجي داخل للدار، راني داخل للدار، راني داخل للتواليت، راني حليت الباب تاع التواليت، تبارطاجي كلش، تا كلش partager. ماناش نقول partager حاجة شابه، بارطاجينا زعما الذكر، بصح ماشي تبارطاجينا match. انا بارطاجا لي match la dernière fois بال détail، الريال مع البارسا بال détail. مش عارف لو كان انا نعيط لك نقول لك ارحم بابك بارطاجي لي ال match parce que ما عنديش وين نشوفو، راني permanence اليوم نخدم. لا لا، هو يبارطاجي لك كيفاه قاعد ما عنده والو. دخول قط الى الملعب، l'arbitre يجري موراه. بزاف بزاف كرهت لنا حياتنا، كل دقيقة تخزر في الفيسبوك. هو شغل مانيش عارف علاه، هو كان الطموح تاعو في حياته كان متمني يخرج معلق وما علقش، قالوا علق لكم في الفيسبوك كراكم. وكان لا جات على sport برك، زعما في الماتش قال معليش، كي يجي يلعب بالماتش طفي تليفونك حتى يخلص الماتش خاطر يهبلك وموراها نشعلوه. لا لا، في كلش حياته كاع في الفيسبوك، rapport يعطيك rapport، شغل تحسب هذا السيد ما يخدمش ما يدير والو، قابض التليفون وراني ندير فيه كذا، راني طالع، راني هابط، حليت الباب، طاحت الشتا طق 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 طق. هذيك المرة كتب طاحت الشتا طق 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 طق. وانت ثاني شغل كاين بنات فاني، انا ما نحبش نهضر على بنات بزاف، بصح من ذاك ما تقدرش تطرطق. شوفوا التصويره تاع نيفي، شوفوا التصويره تاع حاجبي، شوفوا جاوني شبان والسيلفي. شغل ديري هذو les selfies كاع ومن بعد وري لي كي يجيو يخطبوك. مش عارف باقي تجيب لك البوم من اليوتيوب ومن الفيسبوك ومن جوجل شوية. شغل خمي لمن بعد سيداتي، ديري تصويره تاع ثفرتيك عاودتيهم شابه معليش normal، بصح ما ديريش التصويره تاع ثفرتيك تاع رجليك شوية حشمي تورينا رجلك. وكان لا ثفرتين، شغل ثفرتين هكذا دايرين الصبع طالع فوق الصبع هكذايا وتورينا. شوفوا رجليا كيفاش. profil كل دقيقة تبدل لك profil، كل دقيقة تخزر. شغل انا اجوتيتك نعرفك. الفيسبوك على هذه اخترعوه، على هذه داروه، خاطش تقدر تتلاقى فيه مع ناس كنت تقرا معاهم، خدمت معاهم واحد الوقت ما زادوش بهنوا، رحلوا زعما فواياجيو، زعما انت عايش هنا وهو عايش في بلاد واحدة اخرى، تلاقى هكا في فيسبوك بارطاجيو des moments sympas هكذا تقصروا، بصح ماشي يولي détail كحل. فيسبوك اللي اخترعوه باش يديروا به les statistiques، على هذه يربحوا بزاف دراهم. alors يروغروبيو البلاد، يروغروبيو واش يحبوا وكذا ومنا، وبها يبيعوا statistiques للشركات تخدم هي les produits على حساب هذوك البلدان. بصح انت وانتي نتوما تروحوا في مزبلة التاريخ، فهمتوا؟ شغل ما يقدرش يدير بك statistiques، لازم يخرج من الكتاب تاعك يخرج حرف تستقاملو اكثر من واش يدي من عندك فايده، c'est pour ça يرميه. alors وحده وحده معليش، انا ولا دومونديتك توري لي الماتش ولا توري لي حياتك، بارطاجيها لي في ال privé، privé قال انايا شوفوا شوف، بصح ماشي تبارطاجي للناس كاع، الناس كاع وشغلوا الناس كاع. درك انت راك حاب تزيد les amis تاعك، لا لا راك تخسرهم. انا واحد راح نبلوكيك، انا مازالت لي 3 secondes تبعث لي فيها message واحد نبلوكيك. مانيش نهضر بزاف، انا نهضر هكا direct مقلق، بصح مانيش نهضر بزاف، انا normal مانيش زعفان. ما شريتهاليش انت محسوب في الفيسبوك، ما قلت لي messages اللي بزاف تبعثهم لي ولا ما شريتهاليش، ما قلقتني ما والو، ما شتات وطقطق وما قلقتنيش. اخاش les Européens و les Américains وما يستعملوش فيسبوك كيما حنا. حنا دركا عبالك انا كونستاتيت حاجة، لو كان حنا رانا في الفيسبوك كيما في المصحف كرانا خدمناه وبارطاجيه. شوف بارطاجينا la vidéo هذه و abonner ولا ما تابونيش ندخل انا للفيسبوك، عارف كيف شو نكره لكم النهار اللي زدتو فيه. هاي السلام عليكم.